اخويا جنب البحر. حنا انا جيت اخويا، انا قنيطري يا اخويا، من قنيطره، انا من قنيطره اخويا. جيت لهنا باغي نريسكي في هذه البلاد هذه، ما كاين ما يعجب، ما كاين حتى شي حاجه. الشباب خدام كيموتوا، كل شيء خدام كيموت في هذه البلاد هذه. واك عباد الله، قسما بالله العظيم كل كاين نجيو حنا في هذه الحالة هذه نجيو نتعذبوا. بيني وبينكم الخوت، واش هادشي كيبان لكم؟ والصراحة اختي، الصراحة داك الشيء اللي كاين اختي هو اللي كاين. حنا كنتعذبوا اختي. اخي انت هضري، خذي راحتك، ما فهمتي. مرحبا، انا من مهديه، انا ولد القصبه، ولد القصبه. جيت حتى لهنا تشرفنا. جيت باغي نحرق اخويا، جيت باغي نحرق. تلاحت اخويا، خدام انا pauvre، خدام على الوالدين، كاين بوحدي، انا هو الكبير، الوالدين ما خدامين ما والو. خويا تنموتوا في هاد البلاد من الاخر، سالينا. انا اللي دريتي باغا نريسكي هنايا خويا، يومين دابا باقي مسوس، ما كاين والو، ما كاين والو. المحاولة ديالك جيتي من هنا الاول؟ بزاف انايا كنجيو ما كاين، صافي كنتعذبوا في هاد البلاد. كون كانوا عندنا حقوق ما غنمشيوش حنا نلوحوا راسنا في شنو البحر. السبب الحقيقي اللي خلاك تحرقي اليوم؟ بزاف. هاد البلاد ما بقيناش باغي نعيشوا. باغي تعيشوا في هاد البلاد؟ باغي تعيشوا في هاد البلاد؟ انا ودويو. ما باغيش نعيشوا في هذه البلاد. وسالينا، حتى واحد ما باغي يعيش في هاد البلاد. انا من كازا، درب سلطان، انا درب كبير. كتشوف اليوم، كنشوفوا الشباب كله بغى جاب يحرق باش واي واحد سولي في المغرب كامل، اي واحد سولي يقول له اخويا شنو الحلم ديالك، يقول اوروبا. اخويا كيعطونا حقوقنا اخويا، خلونا نمشيو لاوروبا اخويا، طلقوا لنا الحدود، باغيين والو، حنا باغيين نمشيو لاوروبا، باغيين نخويو. العذاب اخويا، العذاب، اش كاين؟ العذاب، ما كاين حتى شي حاجه. pauvre، 100 درهم كتجيبها العنب دابا، لا بغيتي تاكل ال dessert وتعذب. وبلاد الجوع، وهاد البلاد هادي الجوع، شوف لكم بلاد الجوع. شوف لكم dessert مابقيناش كناكلو، عايشين معاهم، ما كنتنفسوا، هما كياكلوا حنا كنشوفوا فيهم. كناكلوا على الخبز والماء. بارك علينا اخويا، حنا كنتنفسوا، هما عايشين، حنا كنشوفوا فيهم اخويا، كنطلعوا عليهم. الاحصاء ويحسوا الملايين. الحقوق ديالنا هادي سمر ويكس ولا مالك، ما كاينش شي حاجة اخرى. الخوت، انا اللي غنقول لكم من هذا المنبر، حتى شي واحد ما يبقى في هذا المغرب، قنيطره اللي مسيطرة. الله خريط في الدو، الله خريط في الدو. الاخوان، شوف، السلام عليكم. بعدا شوف، مغرب solo، مغرب ما كاينش المغرب، فهمتي؟ كي قال لك نحسوا الديور ونحسوا الملايير فين تتمشي والملايين فين تتمشي. نمشيو نحسوا الديور ونحسوا الافراد ونحسوا، راه هادشي ما خدامش. تجي تحضيني انا هنا، وسير حدي شي واحد اخر، حدي يشوف شنو الطرق. حتى حنا خصنا نهلكوا شوية، كاين حتى حاجة الماكله. بنادم والو، بنادم في هاد البلاد راه ما عايش، ما عايش، ما عايش. شي واحد انا خويا حنا عايشين هنايا في هذا المغرب عايشه مقهوره خويا، الصراحة الله، عايشين هنايا عايشه مقهوره. وعاش الشعب، عاش الشعب ولا من خانه. تحية نضالية عاليه. واخا، كيفاش يبان الان الوضعية ديال المغرب؟ اخويا، اخويا عايشين هنايا عيشه مقهوره في المغرب اخويا. وشوف انت غير، شوف غير بعينك، شوف الناس كلشي بغات تخرج للبلاد. واش لو كان كاين المغرب ما بقى فيه ما يدار اخا ديالي اخا، ما بقى خدمه، ما بقى والو اخا، فهمتيني؟ عايشين خا الجوع اخا، ما كاين خدمه، ما كاين ما كاين والو. السلام عليكم. كيقول لك ما تصورش يا اخو، الميت لي وكيقول له ما تصورش. علاش ما نفضحوش البلاد ديالنا؟ خصنا نفضحوا البلاد ديالنا صح، اخو الميت لي. المغرب بالضبط. خصنا نفضحوا البلاد ديالنا صح، والراجل كيموت. اسمع، حنا في المغرب راه الميت اكثر من النايض، اقسم بالله. ما كاينش شي حاجة اسمها المغرب، شي حاجة اسبانيا ولا الخاوه ديالي. المغرب راه صافي مات، خصوصا كاستيا. اسمحوا لي، اسمحوا لي. المرضي، انا دابا عاد جيت جبرت جوج دراري، واحد جبد ميت، فهمتي؟ واحد اخر كيموت تقريبا ساعة ما كان هو مسيف في الارض، ما كاين لا بيناس، ما كاين بمبوريس، ما كاين حتى شي حاجه، واش فهمتي؟ السيد كيموت، كنقولوا لهم عيطوا لهم، كيقول لك حنا عيطنا له تقريبا ساعة ما كانوا زياده، وحنا واقفين فوق راسو. السيد العاب خارج المسكين من دقمو، وشكون عينقدو؟ ما كاينش. شنو هي؟ ما كاينش الانسانية مره، جالس كيتفاح فيك، سير في حالك ما.